بكم معايا في هذا الفيديو جديد في قناتكم ابروندر افيك سهام. اذا اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا ليفالياسيون ديال لا كونجوغيزون، يعني مراجعه ديال دروس الصرف والتحويل لا كونجوغيزون. غادي نخدموا ان شاء الله لا باج 202 صفحه 202. اذا نبداو على بركه الله بالتمرين الاول. جو ميفالو conjugue au présent de l'indicatif les verbes entre parenthèses. اذا هاد لي فيرب قالوا لنا نصرفوهم au présent، يعني في الزمن ديال الحاضر. الوغ عندنا mon ami et moi، ملي تنقول mon ami et moi راه تنقصد بها نو، يعني انا والصديق ديالي نو. Le verbe apprendre. Le verbe apprendre est un verbe de troisième groupe. إذا كيفاش كنصرفوه؟ كنقولوا ليه nous apprenons. إذا نحاول نخليه لكم مكتوب على الشاشة في لي برونون بيرسونيل كلهم في الضمائر كاملين، هكذا تكتبوه عندكم في الدفتر ديالكم وتحفظوه. الا بغيتو تزيدوا للقدام في لا كونجوغيزون هي خصها الحفظ، حيت لا كونجوغيزون سورتو لي فيرب ديال troisième groupe الاكثريه ديالهم خصهم الحفظ، خصنا نحفظوهم باغ كور عن ظهر قلب، هكذا ان شاء الله ما تبقوش تلقاو فيهم مشكل. اذا nous apprenons à planter des arbres. Vous, le verbe aller حتى هو un verbe du troisième groupe، وديجا شفناه وتعرفنا عليه، حتى هو غادي نحاول نخليه لكم مكتوب على الشاشه هكا تكتبوه بالدفتر ديالكم وتحفظوه. alors تنقولوا vous allez dire comment cet agriculteur travaille ce champ. alors cet ouvrier هذه راه كنقصدوا بها il، يعني هذا العامل هذا. se diriger est un verbe pronominal، يعني فيه se. كنا ديجا شفنا كيفاش كنتعاملوا مع لي فيرب برونومينو، كنصرفوهم بواحد الطريقه عاديه بحال اللي كنصرفوا كاع لي فيرب، غير هو كنزيدوا هذيك سو كتحول لشي ضمائر وحدين اخرين. مثلا مع جو كتولي جو مو، وعاد كنكمل جو مو ديريج باغ اكزومبل، جو مو برومين، جو مو لاف، ياك tu te، il se، nous vous il se. سهله. alors cet ouvrier se dirige، صرفتو عادي حيت لي او وزدت ليه او لا تيرمينيزون ديال il في لي فيرب ديال البروميي جروب، وخلاص بالنسبه لهاد سو كتبقى se dirige chaque matin à son travail، يعني هاد العامل كيتجه كل صباح العمل ديالو. دي لي زونفون لو فيرب بارتير تنقولوا ليه بارت، بعدا لي زونفون راه هي il avec s، يعني الاطفال هما الناس اللي هما غائبين. اذا لي زونفون بارت اون اكسكورسيون à la forêt، يعني داروا واحد الخريجه لا فوري. دو كونجوغ au futur simple. au futur simple les verbes كيفاش كنديروا لهم؟ la plupart des verbes au futur simple surtout ديال premier groupe ou ديال deuxième groupe وشي وحدين من troisième groupe تيبقاو كيف ما هما، ما تنبدلوهم ما والو، وكنزيدوا عليهم لي تيرمينيزون ديال الفيتور سامبل اللي هما اي اس ا او ان اس او زد او ان تي. اذا هنايا نو بارتيرون غنخليو هاد بارتير هكا وكنزيدو ليه او ان اس. نو بارتيرون اون فيزيت على لا فيرم دي فوازان، يعني غادي نمشيو نزورو الفيرما ديال الجيران ديالنا. فو لو فيرب رونكونطري، هاد رونكونطري تا هو بروميي جروب غنخليوه هكا، شنو غنزيدو عليه او زد. اذا فو رونكونطري vos amis à l'entrée de l'usine، يعني نتوما غادي تلاقاو صحابكم ولا الاصدقاء ديالكم في الدخله ديال المعمل اولا لوزين. dans quelques jours notre école organisera la fête de fin d'année، يعني من هنا واحد الايام، من هنا واحد بضع ايام المدرسه ديالنا غادي تنظم ان شاء الله الحفله ديال اخر السنه. ياك اورغانيزورا خليت لو فيرب كيف ما هو ب ار وزدت ليه ا اللي هي لا تيرمينيزون ديال il او لا ال، حيت نوتر ايكول راه هي ال. صافي فوالا. نمشيو نشوفو التمرين الثالث وكيتعلق بالباسي كومبوزي. اول جمله عندنا لي توريست
باسي. كما قلت لكم كان فاش كنتحط في شي تمرين ديال الباسي كومبوزي تنسول راسي جوج ديال الاسئله. اول سؤال، هذاك لو فيرب اش من اوكسيليير كيتصرف معاه؟ واش كيمشي مع اوكسيليير افوار اولا مع اوكسيليير اتر؟ الجواب على هذا السؤال هذا اللي كنسول راسي هو كاينين دي فيرب ديال تروازيام كاينين دي فيرب اللي كيتصرفوا مع لوكسيليير اتر معدودين على رؤوس الاصابع. الحل معاهم انني خصني نحفظهم عن ظهر قلب وصافي، ما كاينش شي حل اخر ياك، ونعقل عليهم. سافو دير بمعنى الا تحطوا ليا في التمرين فاش كنتحط في التمرين كنشوف هذاك الفيرب واش كاين مع هذوك اتر اولا ما كاينش. كان معاهم غادي ندير اتر، ما كانش معاهم غندير افوار. بوان فينا صافي. السؤال الثاني اللي تنسول راسي هو ان هذاك الفيرب شمن جروب كينتمي ليه، باش نعرف شمن اوكسيليير غادي ندير ليه. باش نعرف شو البارتيسيب باسي ديالو كيفاش غادي يكون. يعني داك شو كنقصد بالبارتيسيب باسي، هي هذا الشوط الجزء الثاني من الجواب ياك. اذا الا كان بروميي جروب كنديرو او اكسون، الا كان دوزيام جروب كندير اي، الا كان تروازيام جروب خلاص شنو كنقولوا عليهم خصني نكون حافظو. وخلاص انا راه دائما كل مره كنعطيكم هكا شي فيرب من تروازيام جروب وتنكتبوا لكم وتنقول لكم هذا اللي تحفظ. ملي تنقول هاد الحاجه هذه خصها تحفظ راه خصها تحفظ صافي. بمعنى الا قلتها لكم راه ما فيهاش النقاش، هذيك الحاجه ما عندهاش قاعده، هذاك الفيرب ما عندوش قاعده، يعني خصني نعقل عليه ونحفظه هكذا باش النيفو ديالك كيبدا كيطلع شويه بشويه. اما الا ما حفظتوهمش وقلتو صافي راهم بلا ما نحفظوهم بلا ما والو، بقى ديما المشكل ديال الكونجوغيزون حاضر عندكم. تفهمنا؟ اذا نتمنى انكم تبداو تحفظوا هذوك لي فيرب دائما اللي تنعطيكم. الوغ هنايا ندوزو نجاوبو دابا على التمرين. لي توريست كنقصدو بها إيل يعني السياح، إيل افيك اس ياك. اذا شنو لو فيرب باسي كنصرفوه مع لو فيرب باسي كنصرفوه مع لوكسيليير افوار ياك. ils ont اذا كنقولوا ils ont passé les touristes ont. le verbe passer عندنا فيه ER يعني ندير لو E accent aigu صافي مزيان. B avant de prendre l'avion nous عندينو لو فيرب remplir. لو فيرب remplir هو ملأ، يعني كنملؤو حنايا قبل ما ناخدو الطائره كنملؤو واحد لو فورمولير ادمينستراتيف، يعني واحد الورقه اداريه صافي بلي زانفورماسيون ديالنا. الوغ لو فيرب remplir est un verbe de deuxième groupe، هو ما كاينش في هذوك لا ليست ديال لي فيرب ديال اللي كيتصرفوا مع اتر. اذا غندير ليه افوار nous avons، و remplir غندير ليه اي في الاخر، اي ار كترجع اي صافي، يعني كنحيد غير ديك ار. Ce matin les touristes راه بحال هادي il avec s aller. le verbe aller كيتصرف مع être، اذا نقولوا sont aller غندير لها او اكسون ونزيد لها اس. علاش؟ حيت ملي كنكون كنصرف مع être ترد البال لو سوجي. الا كان الا كان فيمينا كيخصني نزيد اس، الا كان بلوريال كيخصني نزيد الا كان فيمينا كيخصني نزيد او، الا كان بلوريال كيخصني نزيد اس. هنايا كاين بلوريال اذا خصني نزيد اس. Les touristes sont allés visiter le mausolée محمد 5، يعني السياح مشاو كيزوروا ضريح محمد الخامس. لو موزولي محمد 5 هو الضريح ديال محمد الخامس اللي كاين في غابه في مدينه الرباط. جو كونسوليد ميزاكي، هنايا عاوتاني كونجوغ او بريزون دو لانديكاتيف. عطاونا هنايا دي فيرب برونومينو بغاونا نصرفوهم او بريزون دو لانديكاتيف وهما ساهلين فيهم او ار كلهم، يعني ديال البروميي جروب. l'éleveur de vaches laitières، l'éleveur يعني المربي ديال البقيرات اللي تيعطيونا الحليب مالو. se réveiller tôt chaque matin يعني كيفيق بكري كل صباح ياك. اذا هنايا عندنا لو فيرب se réveiller مع il ياك. l'éleveur المربي بحال قلت il ياك. دونك هنايا غنخلي هاد سو وغادي نحيد هنا او ار وندير او اكس او صافي ماشي او اكس داكوغ، لان كندير او اس او. cet ouvrier se présentait alors à son poste. alors عندنا هنايا لو فيرب se présenter مع cet ouvrier اللي كنقصدو بها حتى هي il، وهنايا شنو غادي نديرو سو غادي نخليوها و بريزونت غادي ندير لها او بحال هادي نفس الجواب. بقى ليا تمرين، بقى ليا سؤال واحد او لا جمله وحده. سي زونفون راه بحال عندي il avec s يعني هاد الاطفال. سو سالوي غنخليو سو
و saluer غادي ندير لها ENT. se salue avant de rentrer chez eux. يعني هاد الأطفال كيتسالموا مع بعضياتهم قبل ما يدخلوا عند بعضياتهم. هنا عاوتاني لو بريزون دو لامبيراتيف، يعني غادي نصرفوا هاد لي فيرب في لامبيراتيف بريزون اولا اللي كنسميوه الزمن ديال الامر، يعني ملي كنبغي نامر صافي. وعطاونا هنايا خلاص لي سوجي مع لي بيرسون مع من غنصرفوهم، لانه دائما في لامبيراتيف ما كيكونوش لو سوجي صافي. ملي تنبغي نامر شي واحد ما تنقوليش tu ramasses tes affaires، لا تنجي تنقول غاماس تي زافير صافي. الا بغيت نامر التلاميذ انهم يسمعوا ليا نقول ايكوتي لا لوسون، ما نقولش لي زونفون ولا ايكوتي لا لوسون، لا بحال هكا. الوغ دائما كنبدا لا فراز امبيراتيف بالفيرب نيشان وخلاص تيعطيوني كيعطيوني هنايا لي بيرسون مع من غنصرف، وديجا شرحتهم ليكم. بحال بروميير بيرسون دو بلوريال هي الضمير الاول في اللي كيكون في البلوريال اللي هو نو ياك. دوزيام بيرسون دو بلوريال هو الضمير الثاني اللي تيكون في البلوريال اولا الجمع اللي هو فو. ودوزيام بيرسون دو سانغوليي هو الضمير الثاني اللي تيكون في المفرد واللي هو تو، لانه في لامبيراتيف بريزون كنصرفوا غير مع تو ومع نو ومع فو وما تنذكروهمش. اتونسيون ما تنذكروهمش. اذا ايفيتي est un verbe de premier groupe. les verbes du premier groupe كيفاش كندير معاهم؟ كندير لهم كنحيد لهم ار وتندير او دي مع تو، او ان اس مع نو، او زد مع فو ياك بحال هكا. اذا ايفيت عطاونا مع بروميير بيرسون دو بلوريال اللي هي نو كنقصدوا بها نو. اذا نقولوا ايفيتون دو جوتي لي زوردور دون لا فوري، يعني نتجنبوا رمي الازبال اولا النفايات في الغابه. Faire, c'est un verbe du deuxième groupe, du troisième groupe. وهنا يعطوني deuxième personne du pluriel يعني vous. إذا غادي نديرو faites attention aux machines. هاد الفيرب هذا فيرب ديال troisième groupe، يعني خصني نحفظوه كيفاش كيتصرف في لامبيراتيف، وغنخليه لكم في الشاشة. تنقولوا fait, faisons, faites. Voilà, le verbe choisir deuxième groupe هذا كينتمي للدوزيام جروب. إذا وقالوا لي مع دوزيام بيرسون دو سانغوليي. باردون انا هنايا راه غلطت درتو مع دوزيام بيرسون دو بلوريال. اذا غادي خصني نقول ليه شوازي بحال هكا. اذا لي فيرب ديال دوزيام جروب تنقولوا لي كنحيدوا لهم اي ار وتنعوضوها باي اس اي 2 اس او ان اس اي 2 اس او زد بحال البريزون دو لانديكاتيف راه تيشبه ليه. conjugue au passé composé les verbes entre parenthèses. هنا بغاوني نصرف في الباسي كومبوزي بحال كما قلنا قبيله. اذا لو فيرب arriver كنصرفوه مع لوكسيليير être. اذا نقولوا nous sommes، و arriver غادي نحيد ليه او ار ونديرو او اكسون وندير اس لانه عندي être هنايا، دونك اس ضروري نديرها لان عندي لو سوجي بلوريال. اذا tu لو فيرب prendre كيتصرف مع avoir. اذا نقولوا tu as، وخلاص لو بارتيسيب باسي ديال بروندر هو بري. ديجا قلتها في الفيديو اللي فات ملي كنا تنخدموا التمرين ديال الباسي كومبوزي لقينا بروندر. اذا بري. لي زيليف راه بحال عندي il avec اس. بارتير كيتصرف مع اتر ولفناه كندير ليه لي زيليف سون وخلاص. بارتير غادي نديرو اي اس ياك، غنديرو اي على حساب بارتيسيب باسي وغنزيدو اس لان عندنا لو بلوريال. فوالا نتمنى تكونوا فهمتوا مزيان معايا هاد التمارين هادو وراجعتوهم معايا ان شاء الله. نتمنى لكم التوفيق في الامتحانات، وبقى لي الا نقول لكم او ريفوار مي شير زاليف.